السلام عليكم. وعليكم السلام، الله يسلمك. سلمك الله. وين اهلك؟ وين؟ من يا منطقة؟ مدينة البلديات. بالبلديات. اي، بالصحفيين. طيب، شلون صارت عملية التواصل حول اصدار؟ خابرونا بالتليفون. على بنت جاوبته، قالت يما طلعين بطاقة موحدة. منو اللي اتصل عليكم؟ رئيس الوزراء. مكتب رئيس الوزراء. اي، مكتب رئيس طيب، الوزراء. ايش قالوا لكم؟ مشكور رئيس الله الوزراء، يحفظك. على عيني وعلى راسي. الله يسلمك. ومحترم وحباب وقاعد يركض ليل ونهار. الله يسلمك. والله العظيم. شلون تشوفين هذه المبادرة؟ مبادرة جيدة. والله وين اكو هيك وايد عالم مسوي هيك. والله واحسن رئيس وزراء هذا شفنا. ايه. طيب. ممتاز. ايش قد تستغرق هاي الوقت؟ صار ايش قد انت من هون؟ قالوا لنا بالثنتين تعالوا. نعم. وهسه قاعد تمشي. ان شاء الله راح تكمل. إيه، راح تخلص ان شاء الله. ما محتاجه لا. شيء؟ لا، ما مشكور. نهائيا. لا، نهائيا. الله مشكورين. يحفظك. الله حياك يخليكم الله. ويحفظكم هلا ان شاء يمه. الله ويستر يسلمك. العراقي الله على يحفظك. عيني وعلى راسي. يسلمك.